مرحبا بكم في قناة المعرفة والحياة. اشترك في القناة وفعل الإشعارات بالضغط على الجرس، ولا تنسى الإعجاب ونشر الفيديو. ما هي فوائد منقوع ورق الجوافة؟ تخفف الوزن. تعمل أوراق الجوافة على تحويل النشويات المعقدة إلى سكريات. لمرضى السكري تقلل من نسب السكر في الدم، فهي تعمل على التقليل من حركة إنزيم ألفا، بالإضافة إلى أنه يمنع الجسم من امتصاص الميلاتور والسكروز للجسم. متابعين الكرام، لا يعتد بهذه المعلومات كمرجع طبي، ودائما وأبدا يجب علينا مراجعة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان، لأن منقوع الجوافة من الممكن أن يتداخل مع تناول أي دواء آخر. تعطى أوراق الجوافة مفعولا قويا عند وضع 30 غراما من أوراق الجوافة وكوبين من الماء النقي ونصف كوب من دقيق الأرز، وتركهم على نار متوسطة حتى تغلي، ثم الشرب من هذا الخليط مرتين في اليوم. سرطان البروستاتا تخفف من السعال وتطرد البلغم، بالإضافة إلى أنها تفتح الرئتين. تخفف من التهابات الحلق وآلام الأسنان والجروح. التقليل من الحساسية ومن حالات الربو من خلال وضع كمية من أوراق الجوافة في كوب من الماء، ثم وضع هذه المكونات في قدر مناسب وتركها تغلي لمدة لا تقل عن 5 دقائق، وشرب فيها الصباح الباكر قبل تناول وجبة الإفطار وقبل النوم. زيادة الحيوانات المنوية. تفتيت الحصوات المتواجدة في الكلى، ويكون ذلك من خلال وضع ملعقتين كبيرتين من أوراق الجوافة الناشفة في كوب من الماء النقي، وتركه ليغلي لمدة 5 دقائق، وتناول كوبين منه مرة في اليوم على الريق، والمرة الأخرى قبل النوم. التقليل من فرص الإصابة بمرض الإسقربوط. دباغة الجلود والصبغات من خلال استخدام لحاء الشجرة مفيد للبشرة بشكل كبير، نظرا لاحتوائه على العديد من الفيتامينات، ومنها فيتامين أ وباء وسي. أضرار ورق الجوافة. من المفضل عدم تناول حبات الجوافة غير الناضجة بشكل عام. تام، لأنها من الممكن أن تسبب بعض المشاكل ومنها التسمم، وذلك لأن قشرها قبل النضج تحتوي على السموم، بالإضافة إلى أنه من المفضل عدم تناولها ناضجة بشكل كبير، وذلك لأنها تفقد فوائد، لذلك من المحبب تناولها وهي متوسطة النضوج. فوائد ورق الجوافة للصحة الجنسية. أوراق الجوافة هي عبارة عن الأوراق الخضراء لأشجار الجوافة، وهي واحدة من أكثر الأوراق شهرة من حيث استخداماتها الطبية المتعددة، بفضل احتوائها في أوراقها على نسبة عالية من الفيتامينات والمعادن الهامة. ويحتوي ورق الجوافة على مضادات الأكسدة ومواد مذيبة، بالإضافة لنسبة المعادن والفيتامينات الهامة للجسم. وينصح المختصون بالطب البديل بإدخال مشروب أوراق الجوافة للنظام الغذائي اليومي للاستفادة منه. وتأخذ أوراق الجوافة شهرة كبيرة في الاهتمام بالصحة الجنسية. على سبيل المثال، فيقدم مغلية أوراق الجوافة للرجال لعلاج مشاكل متعددة ترتبط بالصحة الجنسية. ومن فوائد ورق الجوافة للجنس، يساعد مشروب ورق الجوافة على تحسين مناعة الجسم والحماية من الأمراض. يساعد على علاج الضعف الجنسي. يساعد أيضا على زيادة معدل إنتاج الجسم للحيوانات المنوية وزيادة قوتها وسرعتها. يزيد من فرص الحمل لدى النساء.